كاب اف ام الكلمة ليك. بيو يحضر بحثنا اخصائي الاعشاب الطبيعيه سامي مناعي. عسلامة سامي. عسلامة امل. شنو لك؟ الحمد لله. مرحبا بك معنا على كاب اف ام. دونك سامي اليوم نحكيو على الخبيزه والمنافع نتاعها للصحه وللجمال. نبداو بالتعريف كالعاده. نبداو بالتعريف. ولا هي من الباسان ميديتيراني. Alors, عندنا من البروش-أوريون, le sud de l'Europe, l'Afrique du Nord, hein, pour simplifier les choses. هي يعيطوا لها زادة ما نساوش اللي أومني موربيان. D'accord. Sinon, Malva sylvestris, le nom latin نتاعها. D'accord. Alors, أومني موربيان اش معناتها؟ معناتها toutes les maladies. All diseases. داكور داوي كل شيء معناها. هاو كم الاول معناها داوي من الاسم نتاعها تفهم كل شيء. مي عندنا مرة هذه امل باش نتوسعوا شويه في السونتي. السونتي باش نركزوا اكثر اليوم على السونتي وهذاك اللي باش نبداو به ديجا. دونك سيمي غنيه بالفيتامينات اوميغا 6 برشا حاجات. الو عندها لي فيتامين ولي سيل مينيرو نتاعها انسي كو لي اسيد غرا انساتوري. هي تري تري ريش اون اوميغا 6. الو فا اكسبليكي الحاجات هذوما بشويه بشويه. داكور. سي كو انت باغ اكزومبل ما عرفتش تمشي تعمل سبور. داكور ولا تهبط نهار من التاكسي تمشي بالزربه مروح للدار تحس لا فاتيك سي سوفلي ما تحس السوفل نتاعك ناقص شويه. تقول بون ملي مشيت تشوف الطبيب يقول لك نعملوا تحليل الدم اي فيان تيان يقول لك عندك كارونس اون فير سيتادير ناقص الحديد. بون تقول انت نمشي ناخذ حاجه ناكل فيها اللي فيها الحديد. بون اون بيان سور الخبيزه هذه راهي فيها الحديد. داكور مي شو يقول لك هو الحديد باش اتر ابسوربي معناتها بالاورغانيزم نتاعنا بالكدا يلزموا د فيتامين سي. باهي الخبيزه فيها فيتامين سي. مش نعملوا شو تولي الخبيزه باهيه فيها الحديد وفيها الفيتامين سي ناخذوا منها ونزيدوها زاده كيف شويه قارص نزيدوا اكثر شويه الفيتامين سي باش هكاك لابسوربسيون نتاع الفير تكون صحيحه. D'accord. Alors, le fer, il va t'aider et petit à petit, avec le temps, tu vas aller le faire يرجعلك و c'est bien. pour للبدن. معناتها المرة هذيك تفهموها لازمنا نفهموا فيتامين سي فير اتسيتيرا. مربوطين ببعضهم معناها. كيما اوسي كو كي ندخلوا نحكيو على الاسيد هذايا ساتوري اللي هو لينوليك اوميغا 6 كوم اللي ترو معناتها ريش اون فير الخبيزه هذيا ماذا بينا كي ناكلوها ما نعرفوا الاوميغا 6 راهي البريزيرف l'intégrité de la peau. C'est-à-dire ترقل لك البشره نتاعك كيما الفيتامين A والواحد. مي شنو كي ناخذوا برشا الاوميغا 6 زاده يولي ينجم يكون معناتها ايفي ديزون توكسيك يولي ينجم يكون كي يبدا برشا اوميغا 6. الور يلزم يكون الاوميغا 6 معاه l'oméga 3 باش يعمل ليكيليبر. باش تعملوا هوني سامي؟ فوالا اكزاكتومون. باش نعملوا نحن مش نطيبوا الخبيزه نتاعنا نعملوها في الكراتان ولا نعملوها في لي سالاد ولا حاجه وكل شيء ياخذ معها باغ اكزومبل حوت سردينه. داكور. نحن اون بونس كيما انت تبارك الله عليك في البروجرام تاعك مو تبونس الجماعه في الدار قاعدين وكل شيء بشويه هكا وشويه هكا فهمت. لو ياخذ السردينه معها هكا يعمل ليكيليبر الاوميغا 3. داكور. ما ياخذش باغ اكزومبل يزيد زيت زيتونه ما يعملش زيت تورنسول خاطر التورنسول زاد اللي ريش اوميغا 6. داكور. شفت سامي لازم الواحد يعرف المكونات نتاع الحاجات اللي قاعد ياكل فيهم. هكاك كي يعمل السونتي نتاعو تولي باهيه انسي يولي عندها نفاي للبوتي نتاع بدنه الكل. داكور. الوغ شنو اخر عندنا باغ اكزومبل فما الفيتامين او فيها البروتيج بيان سور لا بو اتسيتيرا حاجه باهيه او ميم طون للصحه وللجمال كما تقول انت في البدايه تاع البروجرام. فوالا وهي زاده تقينا من الامراض السرطانيه عافانا فيكم الله. صحيح. الوغ هذه معناتها فينومينال حاجه خارقه العاده كما نعرفوا نحن هكا اون بريف نقولوها فيسا نعرفوا اللي لي فين نتاعنا هما يهزوا الدم للقلب اوني داكور ولي زارتير من القلب يهزوهم لي زورغان. الوغ يدور هكا نسهلوا فيها مش معناتها اون باناليز با لي شوز مي قاعدين نسهلوا فيها بجارغون سامبل كما تعرف باش الناس الكل تفهم. الوغ لي زوميغا 6 زاد اللي عندهم لافونتاج نتاعهم اللي هما يديبوش لي زارتير يحلوهم لي زارتير نتاعهم. الوغ هي شو يقولوا لها الخبيزه هي اللي انتي انجيوجينيك
معناتها أنتي أنجيو جيناز السيستم هذا اش تعمل لي تيومور لطف علينا معناتها انتي كونسير نقولوا هكا لي تيومور يوليو ما عادش يتغذاو من الدم عندها معناتها الحاجات المنافع نتاعها اللي في وسطها يخليو التيومور ما عادش يتغذى من الدم الوغ اوتوماتيكمون بيان سور تحمينا قبل ما يبدا اللطف علينا وعليكم على هذه الكونسير معناتها سي تري امبورطون الخبيزه راهي حاجه خارقه العاده فوالا تري بيان دونك هذه بالنسبه للسونتي باش نحكيو بوتي توا والحاجه الباهيه واللي نحبوا نقولوها للناس الكل اللي هي تنحي لي سيكاتريس وي سيكاتريس الو اللي كي تنحي سيكاتريس سيتادير باغ اكزومبل ما نعرفش انا تجيني بوطون كبير هكايا ونمشي للطبيب ويقول لي بون ايكوت يلزمنا نعملوا اون اوبيراسيون معناتها chirurgicale وباش نحيوها il va y avoir des points de soudure. Oui. Alors les points de soudure يتنحاو تقعد كيما جلدها هكايا وفما اون تراس هذيك هي السيكاتريس نتاعك. الوغ بالخبيزه كيما تنجم تعمل بالزيت نتاعها والا بالفلورال نتاعها وكل مره تحط كيلكو جوت عليها. تري بيان. هذاك علاش هي اللي سيكاتريزون. باهي دونك نحن هوني باش نعطيو الغوسيت نتاع الزيت كيفاش نعملوا والفلورال نتاعها بيان. والفلورال نتاعها كيما تنجم قالت لي فلور نتاعها من بعد هي تنور في الاخر في الربيع مو توا تبدا راهي افريل مي تبدا الخبيزه والناس تاكل منها وكل شيء. الور نحافظوا كيما قلنا نعاودوا ما يسالش ونفكروا الناس هذا اكيد. الور وقتها ايش تعمل؟ تاخذ لي فلور كيما قلنا قبل لي فلور هذوك تعمل لهم لو فلورال نتاعهم اللي هي حاجه سهله ياسر تحطها في الكاسرول نتاعك فهمت وتحط في الكسكاس الواحد الصحن المقلوب ونفكروا الغطاء نتاع الكاسرونه مقلوب وتغطيه باللولو وتحط عليه الثلج وتحط النار في هدوء البخار اللي يطلع يرجع على الفلور نتاع الخبيزه الموف وولي لك فلورال لو فلورال هذاك يقعد لك 3 جمعات في الفريجيدير تعمل به دي ماكيون تنجم تحطه تنجم تشربه مام تنجم تحطه في البانو نتاعك اي سورتو دي ماكيون فهمت بون هذايا معناتها الكوتي نتاع الفلورال الزيت لا ميم شوز اش نعملوا ناخذوا لي فلور هذوكم ناخذوا دبوسه ولا البوكال اللي باش نحطوا فيه هذوما نظفوه مليح مليح فهمت نحطوا لي فلور كما نحبوا نعملوا لي فلور ونردوهم معناتها نشيحوهم في الليميور دو سولاي باش في الشتاء نستعملوهم هما شايحين والا يبداو فخي هكاك الوغ يقعد عام سواء فخي يظل يقعد ممكن 5-6 أشهر مي كي تشيحهم وكل شيء يقعد عام سون بيردغ لي معناتها لي شوز اللي فيهم منافع معناها اي الوغ تاخذ الوراق هذوكم سواء شايحين ولا فخي كما قلنا وتحطهم في الدبوسه تعبي زيت زيتونه نرجع ديما زيت زيتونه نتاعنا لا تورنسول لا حتى نعملوا نفكروا على الاوميغا 6 باش ما نزيدوش نكثروها خاطر فاهمين تحط الزيت نتاعك ومن بعد ما تغطيهاش بالارميتيك نو مره هذه تحط تيسو فوقها وتحط تلفها بالبدا باش تخلي لايغاسيون تصير ايري الفلور مش كيما الحريقه معناتها كي قلنا جماعه نو هذه تخليها ايري دو بريفيرونس اذا واحد نسى وحط سي با لا فان دو موند ما يسالش وتخليها في لوميير دو سولاي بوندون 40 جور مالوغوزمون هذه اكثر من 10 اما من بعد باش تاخذ ريزولتا باهيه هي وي الوغ من بعد شوف تدهن بها بنك الكل معناتها ما تقولش عندي لي غيد ولا لي سير لا هذه خاطر تعمل بيوريفيكاسيون معناتها البدن الكل ولشعرك خاطر تغذي الكوير شيفولو نتاعك تغذي لك القشره نتاعك تري بيان فيها فيتامين او اتسيتيرا وفما حاجه اخرى اللي هي باهيه اللي البلونت هذه فيها لي ميوسيلاج الميوسيلاج هو خاطر تولي كي تبدا معناتها تابع الماء تولي كوم جيل alors c'est un ingrédient معناتها comment dire un ingrédient معناتها agréable plutôt ولا efficace كي تزيدوا في الشامبوان نتاعك نتاع الكوتيديان très bien تزيدها في الجيل دوش تنجم تعمل بها السافون sans soude ni potasse معناتها on dirait de la glycérine végétale
مي هذه البلانت خاطر كي تحط مع الماء تولي كي جال الوغ تنجم تمسح بها بدنك وتريح بها بور لي سيلول مورت لي سيلوليت بور اون بو غراس الوغ لا بو غراس كيما الحريقه راهي تريقلها ما تصورش قداش خاطر elle peut facilement resserrer les pores. C'est très important resserrer les pores. ماهيش باش تردها شايحه رد بالكم الريغول معناتها هي ريغولاتور دو سيبوم فهمت وترتب البو بيان سور وهذا الكل معناتها داخل في البياناتر وسورتو استحفظوا لنا على رواحكم معناتها في الماكله تعمل بها غراتان تعمل بها غراتان تعمل بها سلاطه يعملوا ساعات ديكور لا سلاد فما حتى مرقه يعملوها زي عندهم المرقه بيان سور بالهريس العربي بالثوم وكل شيء لا شفناهم ومشينا لهم وطلينا عليهم ومعناتها ويحبوها برشا وبنينه زاده نحن جوستومون معناتها امل معناتها كي باش نمشيو ونشوفوهم والكل باش نقولوا لهم اللي يرتب بالكم على الاوميغا 6 راهو خاطر فما مشاكل اخرين اللي الطب بيان سور تعرف الشيء هذا ويقولوا لهم ويحاولوا ينصحوهم والكل خاطر كي تاخذ برشا اوميغا 6 زاد يولي ان انكونفينيون لازم تعمل ليكيليبر معناها كيما قلنا اوميغا 6 لازم اوميغا 3 هما لي اوروبيان يقول لك معناتها بيان سور الباسان ميديتيرانيان الكل يقول لك لو ميور ريجيم سي لو ريجيم ميديتيرانيان علاش من لي بلونت اللي عندنا الحريقه والخبيزه ما عرفتش فما برشا اسامي هما مي اون لاتان نجيبوهم نحن من الاسامي ساعات صعب علينا باش نلقاهم مي فوالا سي سا ليسونسيال نتاع الخبز فوالا يعطيك الصحة سامي ميرسي بوكو اللي كنتوا معنا اليوم يعيشك كانت هذه بيو كاب اف ام الكلمة ليك